أن لا سيد في هذه البلاد وأن الشعب هو السيد. تحيا الجزائر. مدينة راس الماء ولاية سيدي بلعباس. 2 جوان 2023 جمعة الساعة 8:30 المغرب. مدينة راس الماء ولاية سيدي بلعباس. 2 جوان 2023 جمعة الساعة 8:30 المغرب.